السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم الأحداث اللي غادي يوقعوا في الحلقات الجاية من مسلسل ويبقى الأمل اللي تيتعرض على دوزان. المهم أول حدث اللي غادي نبداو به هو أن عفاف تتفارق هي وغصون، تيتفارقوا بالدموع. صافي سالات لديك يومين اللي عطاتهم المحكمة باش يبقاو مع بعضياتهم. غادي لينا هاد عفاف غادي تدي غصون عند لينا باش تاخدها معاها للدار. عفاف تيبقى فيها الحال بزاف، تتبقى تتبكي وتتقول فراس خاصنا نديرو شي حل، خاصنا شي طريقة باش ناخدو غصون ما تبقاش مع لينا. وحدث اخر اللي هو مهم ان لينا تتقول لسيليا انا مبقيتش غادي نعطيك الاسهم ديالي اللي في الشركة، واللي بغيتي ديريها انا ما عنديش مشكل. اهم حاجة عندي هي ان بنتي راه خديتها، مبقاش عندي مشكل في حتى حاجة، وغادي نبقى ساكنة معاك وغادي تعطيني داكشي اللي بغيت. حنت هادي هدى هي اللي كتحرشها وكتقول ليها شنو دير وكيفاش تصرف مع سيليا. نشوفو غصون تتشوف سيليا تتبكي حنت ماماها ماتت، هزت صورت ماماها وتتبكي. تتمشي عندها غصون تتجيب لها صورت عفاف تتقول لها كيما انتي تتبكي على ماماك حتى انا راه تنبكي على ماما، وماما راه هي عفاف وانا تنبغيها بزاف. وبقات فيها سيليا بقات فيها غصون بزاف وعنقاتها وبقات تبكي هي وياها وقالت لها سيليا قالت لها سمحي ليا راه ماشي بيدي وما عندي كي ندير لك، كنتي راه جيتي دخلتي في هاد الظروف بلا ما تشعري انتي باقا صغيرة. المهم غصون تتمسح لها دموعها وتتقول لها مبقيش تبكي وتتعنقها. نيجي نشوفو فراس وعفاف جاو للدار عند ماما وباباه، قال لهم انا راه مشينا للمحكمة. قال لهم فراس انا مشيت للمحكمة ومشيت عند المدعي العام وقلت لي بان لينا هي اللي كانت غادي ترمي راسها وكانت غادي تنتحر وغادي تجي مع غصون غادي تقتلها. باباه ما عجبوش الحال وماما حتى هي ما عجبهاش الحال وبداو كيغوتوا عليه وكيخاصموا عليه، قالوا لي ما يمكنش دير هادشي في اختك وانت ومراتك فرقتوا هاد العائله ومشيت كما العاده وشدتوا الشمل ديالها وانتم السبب في هادشي كله، ولينا ما خاصهاش تدخل للحبس. وبقاو كما ديما تيخاصموا عليه. وباباه قال لعفاف انتي ما كنت كنظنك دايره بحال هكا وانتي طحتي من عيني زعما ومبقيتيش كيف كنتي. قالت ليه عفاف انا هادشي كله تنديرو على ود غصون وما يمكنش نخليها مع ماماها راه مريضه وما خاصهاش تبقى معاه، الا بقات معاه راه غادي توقع عليها شي حاجه خايبه. المهم في الاخر باباه تيجري عليه من الدار وتيقول ليه الا بقيتي بغيتي تبقى مع هاد المراه خرج ليا من داري. هنا تدور لعفاف تتقولها واش بغيتي تشوفي غصون، تتعطيها مسكينه الكاميرا تشوفها واحد شويه تتحيدها ليها وتتقول لها عرفتي علاش دورت لك انا اليوم، راه غادي نقول لك راه غادي نديروا واحد الحفله وانتي ما معروضاش ليها، راه غنعرضها على لي زامي ديال الاصدقاء ديال الغصون كاملين وغادي تودعهم وما عمرها باقي غادي تمشي لهاديك الحضانه. حنت هي عرفات بان الحفاف تتمشي تشوفها في الحضانه. المهم غصون ما تيعجبهاش الحال وتتهرس لماماها التليفون. فاش تهرس لماماها التليفون تتمشي مسكينه تتحبسها في الطواليت في الحمام، تتحبسها وتتسد عليها الباب وتتخليها بلا ما بلا ماكلة بلا حتى حاجة. غصون تاخد واحد زريبية ديك الطابي اللي كتكون في الحمام وتدير واحد الفوطة وتتنعس في الحمام وتتبقى ناعسة فيه. ورسيليا فاش تجي تجلس تتعشى تتسول على غصون تتقول لها الخدامة راه حبسها ماما في الحمام، تتبقى تتغوت على لينا وتتقول لها انا ما جبتكش لداري باش ما جبتش ليك البنت للدار باش تبقاي تتعداي عليها، وما كاين شي بنيه صغيره غادي تعذب في داري، وعطيني ساروت باش نحل عليها. لينا ما تتبغيش تعطيها ساروت. سيليا تتهددها وتقول لها الا ما عطيتينيش الساروت غادي نمشي غادي نعيط على الناس اللي مسؤولين وغادي يحيدوها لك. لينا تخاف
وتتعثر وتتمشي سيليا تخرجها، خرجتها من الحمام، جابتها لفراشها، غطاتها وعطاتها، جابت قالت الخدامة جيبي ليها ما تاكل، تجيب ليها ما تاكل، غصون ما تتبغيش تاكل تتقول لها تتقول لها خصك تاكلي على ود عفاف وعلى ود عفاف وفراس، واش تتبغيهم بزاف؟ تتقول لها تنبغيهم بزاف، تتقول لها ايوا لا بغيتي الا كنتي كتبغيهم كولي شويه، غصون تتصنت لها لهضرتها وتتاكل تتشرب وتتاكل غداء عشاها. المهم سيليا كتعامل معاها مزيان، تتغطيها وتتخليها حيت بقات فيها بزاف التصرفات اللي كدير معاها ماماها. المهم هادو هما الأحداث المختصر ديال الأحداث اللي غادي يكونوا في الحلقات اللي جاية. بالنسبة للناس اللي تيبغيو يتفرجوا في الحلقات كاملة، أنا ديما كنخلي لكم واحد الرابط في التعليق، ندخلوا ليه وشوفوا الحلقات كلها، راه تيكونوا تقريبا مجموعين شي 6 الحلقات تما، تفرجوهم وشكرا بزاف.